مرحبا بكم. تكون نجم كيف ما بغيتي تكون في تيلي ماروك، لابد ما تدفع ضريبة الشهرة. نكتشفوا جميع شكون اللي غادي يدفعها معنا في حلقة اليوم. كاين شي نجوم عندنا في هذا المغرب ماشي غير عندهم الزهر بوحدو، عندهم الزهر والورد والفل والياسمين، حدائق الزهر والورد ديال العالم كامل في ملكيتهم. بزاف منكم نقدر نبان باللي انا محساد وحقود قدامه، ولكن بزاف منكم غادي يعذرني وغيفهم علاش كيضرني خاطري بزاف ملي كنشوف واحد السيد لقاها باردة فرمشة عين ولا كلشي كيهضر عليه وكيتعاملوا معاه العمالقة ديال هاد البلاد. اللهم لا حسد، ولكن ملي كتبدا تكثر الهضرة عليه والشكاوي، وملي كيبدا هاد السيد يحس براسو ويحسب ليه باللي هو فرعون ديال الاخراج في هاد البلاد، انا خاص شي واحد يوريه وجهه في المراية ويقرصو مزيان باش يفيق من القلبه. هاد السيد كثرات عليه الهضرة بزاف هادي واحد 5 سنين، فرحنا ليه وربي شاهد علينا، قلنا حاجة زوينة بزاف تشوف شاب زوين مقتحم مجال الاخراج بقوة وفارض فيه ذاته، ولكن ملي اكتشفنا شي كواليس الله يستر، ملي وصلاتنا شي اسرار مع الله يحفظ ما خلى لينا ما نقولوا. داكشي علاش هو اليوم معنا. الحصول المخرج امين الرواني، ستدفع اليوم ضريبة شهرتك، كن مستعدا. مساء الخير. سلام. مستعد امين الرواني؟ ديما مستعد. مستعد. شنو مستعد دابا؟ يا مستعد مضاربة؟ لا. مستعد تقول الحقيقة؟ ما عندي ما نخبي. ما عندك ما تخبي. في 2 كلمات، التعليق ديالك على هاد la présentation. شنو هي اللي لقيتها باردة؟ مناضه. شنو هي مناضه؟ شنو هي اللي لقيتها باردة؟ بقى فيك غير الكلمة ديال باردة، donc كلشي مزيان. لا، هذاك الشيء كامل اللي تقال مزيان، زعما ما فيه حتى شي حاجة. اذا ندخلوا ونقول لك انا علاش لقيتي الامور باردة. كيف ما كيقول هذا السيد راه سميتو مولاي الضمير. متشرفين. متشرفين. نقدروا نشوفوه. لا ضروري، ان شاء الله غادي تشوفوه في شي نهار من ايامات. مرحبا. OK، donc ننتقلوا للفقرة الاولى من البرنامج. مرحبا. اذا ننتقلوا للفقرة الاولى، ارى ما عندك. ارى ما عندك. امير الرواني، اخبارك؟ لا باس. قد بعدا الجلسة مزيانه وتواضع معانا. علاش ما عجبتكش؟ لا، لا، تقد. الكرسي ديالكم اللي شوية. الكرسي اللي شوية في شكل. لا، ما حيت مالك حاسب راسك؟ حاسب راسي؟ ضرني. ضرك؟ كيفاش ضرك؟ ضرك راسك؟ ضرني راسي. باش ضرك؟ لا والو. لا زعما أنا كيفاش مالك حاسس براسك؟ زعما انت غير مخرج، ماشي زعما شي حاجة خارقة لا، للعادة. هو حتى شي واحد ماشي حاجة خارقة للعادة من غير الله سبحانه وتعالى. اكيد. فهمتي؟ زعما كنا بشر، كنا تنمشيو للطواليت، كنا لا، واش دابا انت اللي كتحس براسك شي حاجة خارقة للعادة؟ لا، علاش؟ ايوا هاد الشيء هادو هما الاصداء اللي عندنا عليك. ودابا كاين فرق ما بين الاصداء واش تيتقال وداك الشيء علاش انت هنا؟ والحقيقة. باش انت داك الشيء علاش انت هنا؟ لا، ولكن السؤال زعما السؤال هو انت بالضبط. واحد الانسان كتعتبر راسك ماشي مخرج عادي هنا في المغرب. علاش كاين مخرج عادي وماشي مخرج لا، عادي؟ كاينين مخرجين عاديين، ولكن انت كتعتبر راسك انت كيف ما قال لك مولاي الضمير فرعون الاخراج في البلاد. لا، لا، انا واحد الشاب ولد الشعب، كبرت مع الشعب، وهاد ال domaine جرني، donc ما فهمتي، انت ما عرفتش. قريتي الاخراج؟ الاخراج اللي قراني، الاخراج تيعزل مولاه. لا، واخا حيت الاخراج ماشي، الاخراج واحد الحاجة اللي ماشي بحال، ماشي غادي نمشي نقرا باش نولي directeur في بنكه ولا نمشي نقرا، لا، الاخراج ما هو خصك تقرا. علاش الناس الاخرين كيمشيو يقراو؟ ولكن c'est de l'art، كاين اللي قراه كاين اللي ما قراهش. انا لا، درت وعلاش ديك هادوك كيمشيو يقراو؟ انا قريت ال graphisme وقريت les كنتي FX design. infographiste في واحد القناة. كاين فرق ما بين ال infographiste و DA، فهمتي؟ انا كنت DA، directeur artistique، يعني مدير فني في شركات كبار في المغرب. كنتيش infographiste؟ لا، ال infographie قريتها شحال هادي. علاش؟ حيت هي la base. راه باش تولي مخرج راه خصك تدوز من بزاف المراحل، خصك تكون تتعرف ترسم، خصك تكون تتعرف تخدم في ال infographie، خصك تكون تتعرف دير بزاف د الحوايج عاد باش تتوصل. هذاك الشيء علاش رجعت لك الاول ديال شنو اللي لقيتها باردة، يعني، صدقات لك. والا كنت infographiste وليت مخرج تقات ليا؟ لا، وهذا الشيء اللي جاي يقول. ما تنظنش. لا. الا كنتي infographiste. ماشي كاع les infographistes ديال البلاد ولاو مخرجين، ولاو معروفين كيف ما انت معروف. يعني ما تكونش صدقات ليا. لا. وقيلا خدمت عليها. صدقات عليه، صدقات لك. لا، دابا بغيت نعرف شنو هو شنو هي المرتبة يعني ديال صدقات. ماشي شي كفاءة ياك حتى تحس براسك هكذا وحتى تعتبر راسك راك مخرج واعر. اللي تتصدق لي في مرة واحده، ما يمكنش تصدق زعما الفرصه. شحال مرة صدقات لك؟ ما يمكنش تكون صدقات ليا في المعلم، في غلطانه، في عنده الزين، في الكوبيل، في الخواسير. خواسير؟ فهمتي، خواسير صدقات لك فيهم حتى هما. دابا انت تتقولي صدقات لك. ولا دابا انا غير تنجاوبك على السؤال ديالك. واخا. قلتي لي صدقات لك، قلت لك تتصدق لك مره، ما يمكنش تصدق لك بزاف. زعما الا صدقات لي بزاف المرات نمشي نلعب اللوطو، نربح واحد 400 مليار ونجلس في حالي tranquille، ما عندي ما ندير لا باخراج لا حتى شي حاجه. لقيتي هذيك 400، لقيتي بعدا داك الزهر ديالك. دابا ودابا هذا هو التناقض، تتقول لي صدقات لك زعما شنو مزهر؟ ياك هادشي كله زهر. الا كان زهر نمشي ندير حاجة اخرى. كيفاش كدير؟ كيفاش غنكون؟ وكيفاش كدير دابا؟ كتمشي يعني كيتقال عليك بانك انت انسان وصولي، كتنقز يعني كتمشي من فوق الدريجات ديال على الظهر ديال بزاف ديال الناس باش تتوصل، ومن بعد تتخاصم معاهم وعطاهم الله. بحال من شي داك مولاي الضمير قبيلة بغى يتكلم معاك دابا، هو غيقول لك. مرحبا، انا ما عنديش الكرام زعما، شوف ما عنديش المشكل. حتى حنا ما عندناش المشكل، وشوف معنا. ولدي امير رواني، عندك يحسب لك قطعتي الواد ونشفو رجليك، عندك الثق باللي انت هو الواعر. الا كان الزهر وقف معاك في الاول، فالكفاءه والدراع هما اللي غيضمنوا لك الاستمرارية. تقدر تقول لي الله يرحم لك الوالدين، شنو هي اللمسة ديالك كمخرج في ال couple والكليب ديال الغلطانه والمعلم؟ زعما بالعربية تعرفت شنو درتي كاع فيهم كاملين؟ علاش عاطينك اكثر من الحجم ديالك؟ علاش؟ قول لي الله يرحم لك بها الوالدين، شنو هو الدور ديالك كمخرج في هذا النوع من الاعمال؟ خذني على قد عقلي وقول لي ما كانوش كلمة غلطانة والمعلم والالحان والتوزيع والصوت ديال سعد المجرد واعرين، والله لا نجحات هاد الاعمال. واخا تعيا ما دير في الاخراج ديالك، واخا تخترع القنابل الفنية المدويه، والله لا نجحات. وزيدون انت براسك شنو كدير من غير coupez و action؟ كتشرب القهوة ديالك مورا ال moniteur وكتسمى راسك مخرج. عطيني شنو هي اللمسة ديالك في الاخراج في بلادنا. انت بكل اختصار وليد اقتحم المجال الجبهة وصدقات ليه بالعربية تاع عربت. انتهى الكلام. انتهى الكلام ولا بدا الكلام؟ لا بالعكس، عاد باش غادي يبدا الكلام. واخا تفضل، شنو التعليق ديالك على هادشي اللي؟ لا التعليق انا غادي نجاوب، ما غاديش نعلق، غادي نجاوب على الا دوينا على اللمسة. وقيلا الا شفتوا كاع الاعمال كاينه واحد اللمسة. مهرجانات الالوان عندك، هذيك هي اللمسة يعني la direction artistique. هذيك جداتي تقدر ديرها. دابا يا تخليني ندوي يا نخليك تدوي، حيت ما يمكنش. لا عرفتي علاش؟ حيت داكشي اللي كيقولوا الناس دابا في دماغهم، وجداتي تقدر دير حتى هي تخلط الالوان. زعلوك ديال الالوان، زعلوك شلاضه حريري ديال الالوان، قولي لها كيما بغيتي، غير ولا ما خليتينيش ندوي ما غاديش نقدروا نتفاهموا. عرفتي علاش؟ حيت الكلام رد وراه هي هذه، داكشي علاش اخذ وعطاء. اخذ وعطاء. سمح لنا على العربية ديالي. مع الاخ جاي من تايلاند. لا جاي من الدار البيضاء، من درب سلطان. ما كاينش الكرام. تحية الناس ديال درب سلطان اللي تنموت عليهم، ديال المهرجانات ديال الالوان. واخا اللمسة ديال اي مخرج فاش تتفرج في افلام امريكية، فاش تشوف تيم بورتون ولا تشوف تيرانس ماليك ولا تشوف مخرجين كبار، كلهم عندهم واحد اللمسة ديالهم باش معروف. تتشوف الفيلم تتقول يكونوا عياو عليها باش وصلوا. mais انت ماشي شي في على ما انا وصلت، على ما انا قلت لك وصلت، وانت كتعرف بالك راك وصلتي. دابا كاين فرق ما بين النظرية ديالك عليا وانا ماشي نظريتي، نظرية بزاف الناس. شكون هما هاد الناس؟ هادو الناس ديال ال domaine. واش في خبارك اسهل حاجة هي نقول راه قالوا فيك؟ لا راه هادي اسهل. لا انت ما كتسمعش هذا الشيء. لا تنسمعوا، ولكن تيدخل من هنا وتيخرج من هنا. عرفتي علاش؟ حيت انت انسان مغرور حاسس براسك. لا انا نقول لك علاش، حيت الا جيت نبقى نسمع الناس غادي نبقى infographiste. ما غاديش نبقى تنزيد لقدام. اذا انت كتحقر les infographistes. لا انا بالعكس اكبر واحد غنفسر لك باش نكونوا فاهمين. زعما راه تبقاي تدوري من هنا غادي ندور لك من هنا، غادي ندور من هنا. لا ما تدورش ليا، عطيني الحقيقة. انا infographiste خدمت بها 8 سنين و fier. من l'infographie، ولكن كانت l'ambition ديالي كبيرة ملي كنت صغير، ملي كانت عندي 12 عام les ambitions ديالي كانوا ديما كبار. زعما نتايا هاد الموهبة ديالك منين انت كنتي، يعني من l'enfance، ملي كنتي صغير؟ ملي كنت صغير. شنو كنتي كدير كاع؟ كترسم ولا شنو كدير؟ الرسم سهلتي، انا نعطيك ورقه، انا نعطيك دابا ورقة بيضاء وستيلو واختارعي لي شي حاجه. هو كلها موهبته في الحياه. Donc ملي موهبه، ما يمكنش تكون موهبة وصدقات لك وعندك الزهر وما عندكش الحق تكون infographiste وتولي مخرج، وما عندكش الحق développer شي حوايج. حنا عندنا تصاور كنت صغير. ما عنديش المشكله، ولكن التصاور زعما اللي تيشوفك هكا كان والديك كانوا كينتظروا منك تكون بحال هكا؟ لا، والدي ما عمر ما كانت ينتظروا مني حتى شي حاجه، تيقولوا لي عيش كيف ما انت بغيتي، المهم احترم الناس، ما تحقرش على الناس، ما تاكلش فلوس الناس، وما تاكلش عرق الناس. من الصغر وانا les ambitions ديالي كبار. هاد ال domaine شفتو وانا صغير ياك، وعجبني. زعما من وانت صغير وانت هكا؟ هكا راه حتى شي واحد ما عارف شنو طاري في العالم، فهمتي؟ هنا باغي غير تاكل وتنعس وتبكي وتبدل les couches ياك. ولكن مورا هاد l'âge فاش كانت عندي 13 عام و15 عام. هذه جداتك ياك؟ هذيك جدة الله يرحمها مسكينه. وانت اللي داير داك الطربوش؟ انا اللي داير الطربوش. شتي ملي صغير وانا فنان. وانت فنان؟ لا وانت لا، غير اللي بغيت نشرح لك وهو الاخراج شي حاجة اللي هي تتعزلك ياك، وفاش تكون واحد الموهبة تعطى لك سيدي ربي، ما تعطى لك حتى شي واحد. نمشيو حنا معاك دقه دقه، نبداو بالكليبات اللي تشهرتي فيها بزاف. بغيت غير نعرف شنو هي اللمسة ديالك فيها. نبداو بالمعلم ونشوفوا مقتطف من هذا الكليب. Bien sûr. نحللوا كل شيء في خطره. هذا الكليب ديال المعلم انا اللي كنشوف يعني كل ما كانش الصوت ديال سعد المجرد والحضور والرقص ديال العارضات والالحان والتوزيع، كل ما كانش هذا الكليب ناجح. يعني شنو هي اللمسة ديالك في هذا الكليب؟ واخا عرفتي دويتي غير على الموسيقى وما دويتيش على الكليب. زعما دويتي على الكليب ولكن دويتي على الاغنية فرض راسها بلا كليب. نقول لك واحد القضيه، ال domaine ديالنا ياك سميتو l'audiovisuel، يعني هما جوج ديال الحوايج اللي تنساجموا، ما يمكنش كاين l'audio كاين الموسيقى وكاين ال visuel ياك، بجوجهم تعطيو واحد الحاجة اللي زوينه. Bien sûr سعد غني عن الصوت ديالو، الهبة ديالو. شنو هي اللمسة ديالك في ذاك الكليب؟ انا تنحاول نشرح لك باش نوصلوا للمسه ديالي. اللمسة ديالي لا ماشي جلالب دايرين هذا الالوان. شتي فاش قلتي غير جلالب ودايرين بحال هكذا سميتو، اللمسة ديالي هي البساطه، ما تنحاولش نكثر. راه هذيك ماشي فكرة خارقة للعادة، غير باش نتفقوا عليها. دابا واش انا قلت لك فكرة خارقة للعاده؟ طربوش حطيتيه هكا، شديتو هدايا القفطان عقدتيوه صافي، هذيك هي البساطه. يعني ماشي شي فكرة خارقة للعادة باش تتخليك حتى تعتبر راسك انت واعر. شنو هي بالنسبة لك فكرة خارقة للعادة؟ شي حاجة اللي ما يمكنش يطيح على بال حتى اي واحد. وراه باش تلبسهم بحال هكذاك وتبينهم في التلفازه ويبانوا بواحد الطريقة زوينة و simple، راه بداتي تقدر دير داكشي، تقدر حتى هي تخلط الالوان وهذا. وراه انا تتاسبير غير من جدودنا ومن المغرب ومن الزنقة ومن داكشي. هذا بالنسبة للمعلم. غلطانة نشوفوا منين كانت inspirée منا. نشوفوا غلطانة قبل ما شوف نشوفوا غلطانة بلاتي غلطانة قبل ما توريني وتقبل صافي نشوفوا غلطانة بلا ما تحرق المراحل، نشوفوا غلطانة. اذا امير الرواني فرحان مع راسك وناش تكون كنت انا في بلاصتك كنت راسي حيه. حيت ماشي في بلاصتي donc انا ما نقدرش نفهم راسي. عرفتي علاش؟ غلطانة دخلت عليك بوجه الله، واش ما عندك ابداع، ما عندك افكار، حتى ماشي ومقتبس الفكرة ديال الكليب كلها من فيلم ديال ماد ماكس. واخا دابا انتيا باش وجدتي هذا الشيء كامل وخديتيها، واخا قلتيها انت قلتيها بلاتي دابا قلتيها دابا بغيتي تزربي عليا. ماشي نزرب عليك لاني عرفتك اش غتقول. غادي تقول انك قلتي لهم هذه شي 3 ايام قبل ما يتلونسا الكليب هذا حقا ماد ماكس وهذا الشيء. Bien sûr. وانت ما عندك افكار. لا حيت انا ماد ماكس واحد الفيلم اللي كان تيسطيني ملي كنت صغير. وانت ما عندكش عقل اللي غتمشي دير حتى كليب ديالك. عندنا طبيعة، عندنا طبيعة. شنو نمشي نصور سعد المجرد تيغني حدا الورد والياسمين في الزنقة وها الصاك وتيقول لهم غلطانة وتيجري عليها من لوطيل. لا اسهل حاجة تمشي تسرق. لا دابا هادشي اللي دابا عرفتي شنو تتقول لي؟ تتقول لي تحبس ما تبقاوش تفكروا ديروا شي حوايج جداد، دير هذاك الشيء اللي حنا ولفنا دير جداد وما تاخذش شي حاجة اخرى. لا donc بغيتيني ندير سعد المجرد تيجري اذا انت donc تيقول لها غلطانة وهي خارجه من لوطيل وهزه الصاك. لا ماشي داك الشيء انايا تمشي في ورزازات، ياك شي صورتي في ورزازات. لا في الجبل المدور. جبل المدور، OK. جبل المدور. جبل المدور، انت ما عندكش حتى شي فكرة تمشي تصور سعد المجرد فيها، غير تمشي تسرق داكشي من ماد ماكس. ما مسروقش من ماد ماكس، انا اللي قلت لكم ت inspira من ماد ماكس. عرفتينا غنحصلوك. لا دابا واش هذا كله زعما غادي يكون كلاخ مني ياك، وغادي نوض وغادي نهز هذا؟ لا سمحي لي، كاين فرق كبير ما بين العكز ومن l'inspiration ومن شي حاجة تتعجبك. شوف انا.